السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في القناة ديالي اللي هي قناتكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم إن شاء الله غادي نقدم معكم الحوت بالشعرية الشينوية كي تنقولوا ليها، وشوية ديال الخضرة. هانتوما هنايا كنحتاج حوتات كبارين. على هاد النوع هذا كنحتاج منهم أنا 3 درت. هنايا تنحتاج 2 دنجالات صغيورين مقطعين مربعات صغيورين، الربيع، خيزو والكرجيط والبطاطا، وهذه الشعرية الشينوية كي تنقولوا ليها مطيشة، والزيتون وفرماج، ثومة، فلفلة وحدة مقطعة مربعات صغار، 2 حامضات، الحرور وزيت العود. هنايا تحميرة، سكنجبير، الخرقوم، الملحة، وهذا البانكراطاط ولا بانا، القشطة الطرية والخبز المحمص. هادو هما المقادير ديالي اللي غادي نحتاج. غندوز دابا للحوت، نمشي نغسلو مزيان بالملحة والحامض، ومن بعد غادي نوجدلو التتبيله اللي غادي ندير فيه، اللي معروفه اللي كنديرو ديما، يعني التوابل ديالنا، وكنديرو الحامض، الزيت. يعني هنا عيني ميزاني شحال غيقدني، انا ما كنديرش بالعبار، المهم شحال كيقدني. هنايا درت هاد شويه ديال الحرور، انا من عشاق الحرور الزاليه. كديروا الى عندكم السودانيه، يعني حتى هي راه مزيانه. هنايا كندير الثومه من بعد ما حكيتها. يعني الحوت باش ما كثرتولو الثومه صراحه كيجي زوين. الربيع، وغادي نبدا كنحرك تنحرك مزيان كلشي. وغادي نجيب دابا الحوتات ديالي كي قلت لكم بعد ما غسلتهم وتستقطروا، ودابا غادي نجيبهم، غادي ندير لهم التتبيله ديالهم، وغادي نخليهم على جنب باش نوجد الخضره ديالي. وبقاو معايا حتى الاخير.
هنا كي تشوفوا من بعد مطيشة ما قسمتها على جوج، خويتها من الوسط، خليت الوسط ابار وخليت مطيشة ابار، والقرعة كذلك خويتها حتى هي من الوسط، وداك الداخل ديالها قطعته مربعات صغارين. هنايا كنقطع البطاطا ديالي على هاد الشكل هذا، ومن بعد غادي ندوز للتفويرة ديال القرعة. هنايا راني فورت القرعة شوية ماشي بزاف، خليتها واحد شوية قاصحة من بعد تكمل الطياب ديالها في الفران. وهنايا غادي ندير البطاطا حتى هي غادي نفورها، غادي نخليها واحد شويه واقفه، ما نخليهاش حتى تهرى، لان نبغيو نهزوها ما تهش لينا، غتبدا تقسم. هنايا كي قلت لكم نص طيبه. غادي نخليوه يطيب لينا البطاطا ديالنا. من بعد غادي ندوز باش انني نشحر الطعميرات ديال القرعه ومطيشه. هنايا كي تشوفوا ديك القرعه اللي قطعت مربعات صغيورين، راه جالسه كنشحر فيها في المقله مع زيت العود والثومه. المهم غادي نخليها حتى طيب واحد شويه، بانت لي واحد شويه قليله زدت ليها. زدت لها واحد القريعه قسمتها مربعات صغارين وزدتها ليها. هنايا من بعد ما طابت ليا كندير ليها القشده الطريه واحد شويه. من بعد غادي نزيد الفرماج، وغادي نزيد شويه ديال الملحه، شويه البزار، والبانكراطات والخبز المحمص. ها هو راني زدتو هو الاول، عاد من بعد غادي نزيد الفرماج. وكذلك بالنسبه للمطيشه هانتوما تابعوا معايا كي غندير لها حتى هي تقريبا نفس الطريقه. كتجي صراحه زوينه وكيجيو خفافين، كيجيو خفاف خفاف. يعني ما كنعمروهاش بالروز ولا كنعمروها بالكفته، ولا يعني كنعمروها غير بالداخل ديالها، وكنزيدوا ليها يعني القشده الطريه، ونزيدوا لها الخبز المحمص. يعني كتجي زوينه وكتجي رائعه. هنا كي تشوفوا الملح هذه المطيشه حتى هي راني درت ليها الملحه ديالها، ومن بعد كندير لها حتى هي الربيع، وندير لها الثومه بطبيعه الحال، وندير لها شويه ديال البانا الخبز المحمص والفرماج. وهذا ما كاين، بقاو معايا حتى الاخير.
هنايا كي تتشوفوا من بعد ما طابت ليا البطاطا خليتها حتى بردات، وهنا درت ليها لاصوص طوماط ودرت ليها الفرماج من الفوق، والقرعه كذلك راني عمرتها مطيشه عمرتها. غندير لهم شويه ديال الفرماج من الفوق الا بغينا، ما بغيناش ماشي مشكل حيت جا فيها الفرماج في الداخل. وهنايا من بعد غادي نشد واحد المقله غندير فيها زيت العود الثومه وديك الفلفله خضراء اللي كانت مقطعه مربعات هي والدنجال، وغادي نديرهم يطيبوا ليا مزيان مزيان. من بعد ما يطيبوا غادي نزيد ليهم الزيتون ونزيد ليهم الربيع، نزيد ليهم المهم يعني التوابل اللي غادي يخصوهم باش انني نديرهم مع الشعريه الشينويه باش نعمر الحوت. المهم هنا كي تتشوفوا درت الشعريه الشينويه، يعني هاد الحوتات هادو كاين اللي كيعمروهم حتى بالروز كيجيو زوينين. انا كان كيعززين عليا بهاد الشعريه كتجي صراحه زوينه بزاف. المهم كي تتشوفوا من بعد ما خلطت الكل خلطت مزيان، دابا غادي نبدا كنعمر الحوتات ديالي. كنعمرهم على هاد الشكل هذا صافي، ومن بعد كنخشيهم في الفران يطيبوا ليا. نتلاقاو من بعد. هنايا من بعد ما عمرت الحوتات ديالي خشيت الكل في الفران، طابوا ليا تحمروا مزيان كيجيو على هذا الشكل هذا، ها هما جاو محمرين وجاو الصراحه هائلين في المذاق، روعه في المذاق. المهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم من الاعجاب ديالكم ويعجبكم، ولا عجبكم لا تنسوني بلي لايك فضلا وليس امرا. وشكرا لكم بزاف على متابعة الفيديو، الى فيديو اخر ان شاء الله. بسلام عليكم.